كوكب صغير، كل وشنو يتخيل. كي جينا عشنا هنا، حتى جا قردوش وعسيلة، طوروا لينا غي مشاكلنا. عالم بصير هارب من الطبيعة، يخلص في الورد و les bouquets. غلطة وحشيش صانع مشكلة في المخ، وتيألمني غي choqué. ضحكتيني يا البرهوش. كتاكل البروتين فيها؟ لا لا، تناكل كفتة الحنش. سمحتي في صاحبتي في صاحبك، انت ماشي راجل، انت ماشي راجل. سمحتي في سمحتي في صاحبك، انت ماشي راجل. صاحبك انت ماشي راجل. سمحتي في صاحبك، سمحتي في صاحبك، انت ماشي راجل. صاحبك. جاوب. عسيلة، جاوب. فين كنتو فان؟ الزودياك مشى ضربكم ترانعان. درت معاكم المزيان، سيننتكم ربع ساعة فاكهة. حنا اللي ما كيبقيناش باغيين نمشيو عاد. ديني عند الشاف ديالك ولا صوني ليه هاد يرجع لينا الفلوس. تا واقيلا ما كتعرفش التديبه. سير سير اولدي غيرها. سمعني الحلوف، راك انت اللي ما كتعرفنيش، اما ما الدريب عارفني مزيان يدير ها ولا ها، غندقدق لمو الحياة ديالو. عاود عاود، اش قلتي على الشاف؟ هبط هبط يدديك بلا ما تحاشمنا مع الديب، الله يرحم جد باباك الحلوف. ويلا ما بغيتش في جهدك ما دير كاع البرهوش. اخر واحد قال لي برهوش الهلا يوريك اش طرا ليه. ودابا شنو فيها؟ غتديني عند الشاف ديالك؟ غنديك عنده. مال هذا ما تيجاوبش؟ سمعني مزيان، vérifie الكاميرا territoire 3، شوف ليا تتيقر فين غبر. فين بتي البارحة ولدي معاه؟ البوليس كانوا هنا كيسولوا عليك شنو درتي اني. ما درت والو الوالدة، ما عرفت مالهم تاني. حتى نكون ما تنعرفكش ولدي. سير بدل دوك الحوايج بعدا السير. سبعة طايح في الارض ما كيتحركش. قردوش حل الباب، ما عندك ما. الا ما حليتيش غنفرعوا الباب. فتح الباب. سمعيني يا الوالدة، خبي هاد التليفون اللي سول فيا عسيله عطية ليه دا. انا خارج عندهم خلع. عسيلة، شفتك ما مشيتي فين؟ اش تما وقع شي مشكل ولا فلامه؟ oui، خرج لينا واحد البلا من جنب، ما بقيناش غاديين، هذا ما كان فيها. سير جيب ليه فلوسو اميمون. اراشي كارو. قالوا ليك عندي صاكه هنا ولا شنو؟ فين درتي اللعاقه وشكون هذاك اللي كان معاك قردوش دوي؟ ما كنهضرش. فيك العياقه ها. تيجي لا اوكا ديالي ديك الساعة مرحبا. ها حنا غنشوفوا فاش غتجي السيدة اللي نطرتوا ليها الصاك. سمعني يا حضارات، انا ما داير والو. شي سيده ولا سيد ما على باليش الشاف، غير اجي المحامي ديالي ديك ساعة مرحبا. الو ده. السلام عليكم لاله الغزالة. وعليكم السلام لاله. شكون معايا؟ معاك الضابطه من الكوميساريه اللي وضعتي عندها الشكاية ديال السرقة. قولي لي عافاك، كاين شي خبر على صاكيفلا؟ واش شداو دوك المجرمين عافا؟ oui، ضروري خاصك تجي في اقرب وقت باش نديروا المواجهة. غنحطوه وسط مجموعة من الاشخاص وخاصك تعرفي عليه بينهم الا كنتي متاكدة. شكرا لاله، هاني جاية دابا. يلا وسجلني للكوميساريه، وقيلا شدوهم. شفتي يا حبيبه، راه قلت لك غير مسالة وقت وغيتشدوا السي السباعي ما تيلعبش. سلام خالتي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ واحد قردوش كاين في الدوار كنصوني عليه ما تيجاوبش. قردوش دواوت البوليس ولدي. اشنو درتي انت وياها عسيله؟ هاوا ما درنا والو اخالتي، الله يهديك، غير غلطوا فيه وقيله. كنوعدك العشية غادي يخرج، كوني هانيه. اي والله يجعلني نتيقه ولدي. تسنى هاني راجعه. هاكا التليفون قبل ما يشدوه وصاني نعطيه لك. شكرا اخالتي. بسلامة خالتي. السيدة اللي مخرطوا ليا الصاك جات، غنشوفوك شنو غادير القرد لمشطر. سلام سيدي، صونيتو علينا، كاين شي جديد في القضية ديال المدام؟ الشخص اللي شكوينا فيه واتصلنا بكم على قبله راه في الغرفة 7 مع مشتبه بهم اخرين، يمكن لكم تفضلوا لل couloir. دائيه لغرفة المواجهة مع دراري الاخرين عون. المواجهة كاينين هنا في اسبارتا. نقص الهضرة مع كراك ولا نعطي لمك شي ملخه. شوف شوف العوفير. راهو داك فاسخ الظهر اللي الوسط كتافو طايحين هو الشفار اللي كان سايق الموطور. ولد الحرام هذا راه ولد الجيران، دارهم حدا المحل دين د الكلب. يعني انت سبب هادشي كامل، غير حال فمك دومدومه فواه. جاب خباري من عندك ابن كلبون. فينك عسيله؟ فين غادي مدرمه ولدي فاه؟ وشكون خلاك اصلا تدخل عندي هنا؟ ماشي مهم شكون خلاني ندخل. شوف داك الفيديو غادي يعجبك. اذا انت اللي كنتي كتجسس عليا في المرسى وصفيتيها لتاتي قرحة، ها؟ ما تجسست على حد، جابتك لينا الصدفة، وداك النمر ديالك هو اللي جا في طريقي. مالك مصدومة بويا؟ ما تخافش، ما غيشوفوا حد من غيرك الحاج، رخي فيك النفس. دابا جيني من الاخر، اشنو بغيتي وعلاش جاي حتى لعندي الولاية؟ واش متاكدة؟ واش متاكدة؟ لالا. هو اللي سرق. باش نبداو بالاجراءات اللازمة ضده. اشاف باغي نمشي نرشرش، راني غنديرها في السروال.